عريسنا واليوم هذا ليلة سعيد خاصة غالب كثامي وآل الزهراني عامة. نقول لكم على المصطفى صلى الله عليه وسلم بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما بخير. صلى الحبيب. الحمد
ونستونا وشرفتونا وتكرمتوا علينا بالحضور. أشكر كل من حضر ونعذر الذين قدموا أعذار. والآن تفضلوا العشاء حياكم الله. يا أهلا وسهلا، تفضلوا.